السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية سهلة جدا وبسيطة لتكوين مفرش سرير مبهج جدا وجميل ومميز وسهل وبسيط في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هو ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بنشتغل وحدتنا النهاردة بمجموعة كبيرة من الألوان، هي عبارة عن 6 سطور وحدتنا، وكل لون بيكون أو كل سطر بيكون بلون واحد، وبنقدر بقى نشكل مجموعة كبيرة من الألوان داخل مفرش واحد. يعني تقدري تستخدمي فيه بقايا الخيوط، وأنا عارفة إن الفكرة دي بتكون حلوة جدا ومميزة لينا كلنا. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم هبتدي أعمل دائرة سحرية على 2 من الأصابع، أو بعمل دائرة مكونة من 4 أو 5 سلاسل. بسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط على ايديا بالشكل ده، واجي للأمام واجي في الأمام أعمل شكل حرف الإكس للخيط عكس بعضه، وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. بدخل بالإبرة تحت الحلقة الأولى وأكون فوق التانية، أسحبها من تحت الأولى والف ايدي واخرج الخيط من على ايديا واحده واحده، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه، بيمروا من اثناء الدائره السحريه. هبتدي اشتغل داخل الدائره السحريه. عشان اشتغل داخل الدائره السحريه لازم اقفلها. عندي هنا حلقه بلف الخيط وبخرج منها كده، عملت سلسله. السلسله دي قفلت لي الدائره السحريه، وهتكون جزء من ارتفاعي للشغل في بدايه السطر الاول. طيب شغلنا في السطر الاول بشتغل عمود سلسله. ارتفاعي للعمود بلفه بيكون 3 سلاسل، وبعد منه باخد سلسله مسافه، يعني محتاجه اشتغل 4 سلاسل. اشتغلت منهم واحده، فاضل لي كده 3، يعني بعمل التكمله لسلاسل البدايه اللي الخاصه طبعا بالغرزه الاولى. 1 2 3. هلف الخيط على الابره واشتغل عمود بلفه داخل الفراغ. انا كده عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده اصبح معايا حلقتين. بدخل داخل الدائره السحريه، اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات. بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. سلسله، عمود، وبكرر دوت سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود لغايه ما في النهايه بيكون معايا 12 عمود بلفه، ما بين كل عمود وعمود سلسله مسافه. كده في نهايه السطر معانا 11 عمود. هبتدي اشتغل عمود رقم 12 وسلسلة. في نهاية الشغل بشد خيط البداية، بقفل منتصف الدائرة زي ما احنا شايفين. بعد ما اشتغلت سلسلة بروح بقى لتالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3، بدخل فيها بخلي معايا كمان خيط البداية بحيث ان انا ابتدي اخفيه معايا، واقفل بغرزة منزلقة. السطر الاول كده تمام خلاص. ببتدي اغير اللون للون تاني، بقفل عقدة بداية واسحب الحلقة دي من الحلقة اللي عندي على الابرة. السطر اللي جاي هبتدي اشتغل فوق السلسلة، مش هشتغل فوق غرز الاعمدة خالص. معنى كده ان همشي بمنزلقة فوق الفراغ الاول عشان ابتدي اشتغل فوق السلسلة الاولى. هرتفع 1 2 3 سلسلة، او بدون ارتفاعات خالص برجع بالشكل ده، وابتدي اسحب لارتفاع الغرزة اللي انا محتاجاه، وابتدي اشتغل غرزة بف. بلف الخيط، بدخل اسحب الخيط واخرج وارفع الخيط لفوق بالشكل ده. تاني مرة الف الخيط، ادخل اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق. تالت مرة، رابع مرة بلف الخيط على الابرة، بدخل فراغي اسحب الخيط وارجع تاني واشد لفوق بالشكل ده. الف الخيط واخرج من كل الحلقات الموجودة عندي على الابرة واقفلها بسلسلة. هاخد كمان سلسلتين مسافة بعديها، او سلسلة واحدة بس يا بنات كفاية، واروح اشتغل فوق. بسيب العمود واروح اشتغل فوق السلسلة. هسيب بقى الخيط باللون الكحلي هنا تاني عشان لو حبيت اسحبه من فوق مرة كمان، لكن بسحب معايا بشتغل عليه خيط البداية بحيث ان انا اخفيه خالص. غرزة بف كده، 1 2 3 4 لفات. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات واقفل بسلسلة واخد سلسلة مسافة. تاني برجع اكرر معايا على الابرة حلقة، بلف الخيط بقى حلقتين، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج كده. 1 الف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج. 2 الف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج. 3 4 عندي على الابره 1 2 3 4 5 6 7 8 9، بلف الخيط واخرج منهم كلهم وبقفل بسلسله واخد سلسله مسافه، واكمل لغايه ما اوصل لنهايه السطر زي ما احنا شايفين بنفس الطريقه. غرزه بف، سلسله،
وبقفل فوقيها بسلسله وباخد سلسله مسافه، يعني غرزه بف سلسلتين وغرزه بف سلسلتين وهكذا حتى نصل الى نهايه السطر. رجعت لكم تاني في نهايه السطر زي ما احنا شايفين. هنشتغل مع بعض غرزه البف. في طريقه تانية لغرزه البف بحس ان هي بتدي راحه اكتر للشغل. هلف الخيط، هدخل فراغي، هسحب الخيط واخرج كده. 1 2 3 4 كده معايا 9 حلقات على الابره. هلف الخيط واخرج من 8 واخلي الحلقه الاخيره مع الحلقه اللي انا الاساسيه مع الحلقه اللي انا لفيت وخرجت بيها يبقوا 2. هلف الخيط واخرج منهم بالشكل دوت. انا كده قفلت غرزه الباف بتاعتي بدون ما اعمل فوقيها سلسله اقفلها بيها، واخد بقى السلسلتين بتوعي مرتاحين زي ما احنا شايفين. هروح فوق غرزه الباف الاولى وابتدي اقفل بغرزه منزلقه. ابتدي نعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 بالشكل ده. تمام. طيب محتاجين نغير للون جديد. عفوا اوعي تفكي. تمام كده. بجيب اللون الجديد، بقفل عقد البداية، اسحبه من الحلقة اللي عندي على الابرة. ابتدي بردك هشتغل على ايه؟ هشتغل على السلاسل. بمشي لغاية السلاسل بمنزلقة وابتدي اشتغل بقى ايه بداية السطر ايه بتاعي بمنزلقة من المكان ده. بسيب الخيوط وبسحب معايا بس الخيط اللي انا ايه بخفيه معايا. الخيط الكحلي بتاع البداية دوت بإبرة التنظيف في نهاية السطر بخفيه خالص ايه بإبرة التنظيف. في المكان ده هبتدي اكون زاوية. هرتفع 1 2 3 سلسلة، وفي نفس الفراغ هشتغل كمان 2 عمود بلف. 1 2 وسلسلتين مسافة 1 2 واشتغل كمان مرة في نفس الفراغ ب3 عمود بلف. 1 2 3 زي ما احنا شايفين كده. ابتدينا فوق اول سلسلتين كونت زاوية مكونة من 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة. عشان اروح من المكان ده للمكان ده هاخد سلسلتين مسافة او سلسلة 1 2 واروح اشتغل داخل الفراغ اللي جاي 3 عمود بلفة بس، لاني بكون زاوية وبعد كده فراغ عادي، زاوية فراغ عادي، زاوية فراغ عادي، وهكذا. الزاوية بشتغل فيها مرتين كده. ده تاني عمود، تالت عمود. اما الفراغ العادي بشتغل فيه مرة واحدة، وكل مرة مكونة من 3 عمود بلفة. يعني هنا عندي مرتين 1 2 كل واحدة فيهم فيها 3 عمود. صح يا بنات؟ ما بينهم سلسلتين. ارجع سلسلتين ومرة واحدة بس مكونة من 3 عمود، اخد سلسلتين، بسيب غرزة الباف لتحت واروح اكون زاوية تانية زي دي مكونة من 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة. 1 2 3 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ تاني 3 عمود. 1 2 3 وارجع تاني اكرر سلسلتين 1 2 وفوق الفراغ بشتغل 3 عمود بس. 1 2 3 سلسلتين زاوية 1 2 وهكون زاوية في الفراغ اللي جاي فيها 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة، وبفضل اكرر لغاية نهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا 6 زوايا ب6 اضلاع زي ما احنا عارفين الشكل السداسي. هكمل بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. خلاص اشتغلت 3 عمود في اخر فراغ. شفت ان احنا لما بناخد سلسلتين ما بين كل فراغ وفراغ حسيت ان هي هتبقى كتير شويه يا بنات. هنخليها سلسله واحده بس. ولو حابين تلغوا السلسلتين في الاماكن اللي هي ما بين كل زاويه وزاويه، يعني مثلا في الزاويه نفسها لازم ناخد السلسلتين، لكن ما بين الزاويه والفراغ اللي بعدها ممكن ما اخدش سلاسل خالص، اشتغل ال3 عمود مباشره وارجع اروح اشتغل الزاويه مباشره، اشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود وارجع 3 عمود بدون اي سلاسل من فوق. يعني دي حاجه اختياريه مفيش اي مشكله. في ثالث سلسلة ارتفاع ببتدي ادخل واقفل بغرزة منزلقة وامشي بمنزلقة لغاية العمود رقم 3. هسيب اللون الابيض وابتدي اسحب اي لون احنا طبعا محتاجينه. احنا اللون الاول بالنسبة لنا كان اللون الكحلي. ابتدي تاني اسحبه واعمل تبادل بين الالوان وهمشي بمنزلقة لغاية الزاوية بالشكل ده.
بعد كده هبتدي امشي بقاعده ثابته فوق الزاويه، يعني فوق المكان اللي بشتغل فيه مرتين فوق السلسلتين بشتغل زاويه زيها، يعني اشتغل 3 عمود 2 سلسله 3 عمود. اما فوق الفراغ العادي اللي هو طبعا بيكون تحت السلسلتين او تحت السلسله او تحت الفراغ على طول من فوق كده بشتغل 3 عمود. هنا هروح اشتغل هنا 3 عمود، هسيب ال3 عمود دول واروح للفراغ اللي بعده لان فراغ عادي برضك بشتغل 3 عمود. هنا هلاقيها زاويه، يعني اشتغلت فيها من تحت مرتين 3 عمود سلسلتين 3 عمود، بروح فوق السلسلتين بكون زاويه جديده زيها بالظبط مكونه من 3 عمود سلسلتين 3 عمود. في كل سطر بنشتغله بنبص نلاقي عدد الفراغات زاد معانا. يعني انا عندي عامه كده بسم الله دي 1 2 3 4 5 6 زوايا، بالاضافه لفراغ عادي ادي 1 2 3 4 5 6. هنا اتكون عندي تحت كنت بشتغل فوق فراغ واحد يا بنات، لكن هنا فوق هشتغل على الفراغ ده والفراغ ده فراغ عادي، اما دي زاويه وزاويه، يعني ما بين كل زاويه وزاويه في فراغين. السطر اللي بعده هيكون ما بين الزاويه دي والزاويه دي في 3 فراغات 1 2 3. السطر اللي بعده هيكون فيه 4 فراغات وهكذا. يعني القاعده بتاعتنا سهله جدا وبسيطه وهنمشي بيها لغايه ايه ما نوصل لعدد السطور اللي احنا حابينه. الوحده بتتكون من 6 سطور، واحنا كده معانا احنا في السطر رقم 3، يعني ممكن في السطر رقم 4 نقفلها او في 5 او في 6 او اكثر من ذلك، يعني زي ما احنا حابين. 1 2 3 سلسله، وفي نفس الفراغ اشتغل كمان 2 عمود بلفه سلسلتين 2 عمود بلفه كده 1 عفوا 3 عمود بلفه 2، يعني انا كده 3 سلاسل 2 عمود بلفه سلسلتين 3 عمود بلفه في نفس الفراغ 1 2 3. نقدر ناخد سلسله او 2 او ما ناخدش سلاسل خالص واروح اشتغل في الفراغ على طول اللي هيقابلني 3 عمود بلفه لانه فراغ عادي 1 2 3، لان مش حابه ان الشغل يبهوأ معانا كده ويكون يعني يمط ويبقى شكله مش لطيف. بصوا كده لما بنشتغل مباشره هتبصوا تلاقوا الشغل مفروض معايا بشكل حلو مفيش اي زيادات. تمام. الفراغ اللي جاي فراغ عادي يعني 3 عمود بلفه 1 2 3. الفراغ اللي جاي زاويه لان تحت شغاله فيه مرتين، اذا فوق السلسلتين هشتغل زاويه جديده مكونه من 3 عمود 2 سلسله 3 عمود بلفه. يبقى كده 1 2 3 1 2 سلسله. يبقى المكان الوحيد اللي بشتغل فيه 2 سلسله هو فين؟ هو مكان الزاويه. وارجع تاني في نفس الفراغ 1 2 3. تعالوا بقى نشوف ما بين الزاويه دي. بصوا بقى الشغل اتفرد هنا ازاي يا بنات، علشان انا ما اخدتش سلاسل في الاماكن دي، لكن كده كده الفراغ موجود اهو، يعني اقدر اشتغل عليه عادي طبيعي بشكل طبيعي. المكان اللي خدت فيه سلاسل بس هو في الزاويه ما بين المجموعتين. طيب انا عندي الزاويه دي والزاويه دي، تحت كان عندي الزاويه وزاويه وفي عندي اشتغلت هنا مره واحده بس. تمام. وعندي فراغين اشتغلت فيهم فوق. اما هنا عندي زاويه والزاويه في كام فراغ بقى اشتغلت؟ انا اشتغلت مرتين لكن في فراغ 2 3. والسطر اللي جاي لما هاجي اشتغل هيكون عندي 4 فراغات ما بين الزاويه والزاويه، لان بشتغل بنفس الطريقه. فوق الزاويه بشتغل زاويه زيها 3 عمود 2 سلسله 3 عمود، يعني مرتين ما بينهم 2 سلسله. ده فراغ عادي بشتغل فيه 3 عمود، ده فراغ عادي 3 عمود، ده فراغ عادي 3 عمود. دي زاويه. ليه عرفت انها زاويه؟ لان تحت اشتغلت فيها مرتين. يبقى اشتغل فوق السلسلتين 3 عمود 2 سلسله 3 عمود فوق السلسلتين بنفس الطريقه. طيب تعالوا بقى، احنا مش هطول عليكم، بنشتغل كمان سطرين بنفس الطريقه، لكن هكتفي بهذا القدر ايه من السطور لان هي طريقه واحده. عايزين نشوف طريقه تشبيك وحدتنا النهارده. عندي هنا وحده تانية اشتغلتها بنفس الطريقه بنفس عدد السطور. طيب انا هنا عندي المكان اللي هو في الزاويه. تعالوا نبتدي نشبك من الزاويه. اشتغلت كده 3 عمود، ارجع كمان العمود اللي هو رقم 3 ده نشتغله. كنت باخد 3 سلاسل في سلسلتين عفوا في الزاويه. هاخد سلسله وهاجي هنا عند اي زاويه عندي، وليكن الزاويه دي يا بنات، هنا مكان السلسلتين اهم شايفينهم، بنزل من تحتهم واسحب الخيط واخرج معايا على الابره حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم وارجع اخد السلسله التانية زي ما احنا شايفين. ارجع اشتغل هنا ايه 1 بكمل الزاويه بتاعتي 2 3. والطريقه دي طريقه تشبيك الجيراني انا شرحتها في فيديو تاني خاص بيها من طرق تشبيك الكروشيه.
ارجع دلوقتي قبل ما اشتغل في الفراغ اللي جاي، انا معايا على الابره حلقه، ده الفراغ اللي هو ما بين الزاويه والمجموعه اللي هي بعدها، بنزل من تحت كده اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منه. ارجع الف الخيط، هنا عندي فراغ عادي هشتغل فيه 3 عمود، 1 2 3 عفوا. ارجع الفراغ اللي ورايا على طول اهو، بشتغل من تحته غرزة حشو، وارجع الف الخيط على الابرة واروح للفراغ اللي عندي في الوحدة اللي انا بشغلها، واشغل 3 عمود، 1 2 3. ارجع الاقي عندي هنا فراغ عادي، انزل من تحته اشبك بغرزة حشو، وارجع هنا الاقي نفسي هشتغل فين؟ في الزاوية. اشتغل اول 3 عمود منهم، 1 2 3 وسلسلة، واجي لسلسلتين الزاوية اشبك فيها واشغل سلسلة، واروح اكمل الزاوية اللي انا بشغلها في الشكل السداسي اللي معايا، 1 2 3، وارجع اكمل. هنا عندي فراغ بشتغل فيه 3 عمود، فراغ فيه 3 عمود، هنا الزاوية فيها 3 عمود، سلسلتين 3 عمود بلفة. بالشكل ده زي ما احنا شايفين بتكون وحدتي. ابتديناها بأعمدة عادية، رجعنا دخلنا غرزة الباف، رجعنا دخلنا غرزة الجراني، بكمل لارتفاع 6 سطور، وفي نهاية ال6 سطور بيكون عندي كام فراغ ما بين كل زاوية وزاوية؟ 4 فراغات. يعني انا عندي هنا 1 2 3 والزاويتين، لكن هناك هيكون معانا 4 فراغات والزاويتين، او عفوا 5 فراغات والزاويتين. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة، وبكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وتنول اعجابكم، تشتغلي فيها بمجموعة كبيرة من الالوان، تقدري تستغلي بقايا الخيوط المتوفرة عندك كلها. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.